ايوا واش l'équipe واجدين؟ واش الميديسا جايني retard وجايب لي هذا ال bagage معاك، تمسخر بيا؟ واش دخلك؟ جبت شوية حلوة الطابع، هذا ما كان. ميديسا يا راك طايح ميديسا. واش راك دير انا تا؟ ما كانش عندي حبيبات les beignets، جيت نافيغيهم صاحبي. جيلي علاه خوف تغرق فيك، اش بيني؟ انت ومن نهضر معاك تبع فيا ومن بعد ما نقصر معاك. واش بيك تايا؟ واش بيك؟ ونروح ندربل انا بلاد الناس، لازم نضرب حتى عندي bagage تاعي. راك حاب بوليس الاول يقول لي تشوف وقتك. يا ميديسا خويا نسقسيك، دوك حنا نحرقوا ولا سياحه؟ عباك انت ما ريحتلكش ما تمر وبوايط ومن هنايا قاعد دير لي فيه اسمه. تفائل تفائل تفائل، عليك دايرها زعما حرقه، انويها سياحة ومزياني معاكم ها. ميديسا و GPS جبتو معاك؟ طيح لهم جبتو وخلاص، كمل لهم في الرجله. وفي راسي GPS، وفي راسي، تحاولش تفهم، هذيك حاجة تاعي خدمتي. Bon، نعطيكم بعض المعلومات على البوطي وعلى الرحلة هكا. نعلم جميع ركاب هذا البوطي أنا قائد الرحلة ورشيد ميديشا المتحدث. جميع ركاب هذا البوطي، نعلمكم بأن البوطي بلي فيه نافذة واحدة. لا لا، هذه ما كاش في البوطي تاع الاكسجين، كاينه في الطياره، ما تبقاش تيري برك. اه صح. الرحلة هذه من شاطئ الجزائر إلى شاطئ إيطاليا. الرحلة ستدوم à peu près هكاك à peu près هكاك à peu près. لسلامتكم وامنكم، اللي يشعل قارون طفيولو في عينه، واللي زعما en cas ولا قدر الله البوطي غرق، بالك كاش واحد يشد فيا كي نكون في البحر، خاطر ما نعرفش نعوم. وشكرا. Mesdames et messieurs, c'est Médissa, c'est pour انت ما تعرف تهضر français وهما ما يفهموها، تهضر فيها في باطل. اه هاي صح، هاي روحوا. روحوا. ديمارا ديماريا، هاي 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 هاي. ميديسا ما تكبريش خويا. هاي.